الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر لا يستوون عند الله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله أعظم درجة عند الله. दोबारा पढ़ने से बिल्कुल आराम से तसल्ली से. الذين آمنوا وهاجروا الذين آمنوا وهاجروا في سبيل الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها
الحق وهو خير الفاصلين. أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم. أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيسلب وتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال الذي ظن سورة اللقمان. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يسلم وجهه لله وهو محسن فقد استمسك ومن يسلم وجهه إلى الله ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى. ومن يسلم وجهه لله وهو محسن ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى. وإلى الله عاقبة الأمور. وإلى